وسهلا، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ نتمنى يا ربي تكونوا كلكم بخير وعلى خير. هانتوما كما كتشوفوا جامعه السدادر، جامعه الروينه. هانتوما صبنت هاد الوسايد والطلامط، وان شاء الله يا ربي عندي واحد المناسبة كنوجد ليها، كنعمر الوسايد. الله عمرت وحده، ها هي كنعمرهم باش نفرش ان شاء الله هاد الصالون. ايوا هادشي هو اللي كاين. شريت واحد الزربيه دابا نشاركها معكم. الصراحة ما صورتهاش فاش مشيت عند مول الزرابي، ما صورتش. ان شاء الله نعمر الوسايد. بزاف ديال الحوايج ما بغيتهمش، راه جمعتهم في واحد ال sac غنرميهم. بغينا نصبغو، المهم زحمة شوية الوقت حتى نساليو ان شاء الله هاد المناسبة، ديك الساعة نصبغو. المهم خديت واحد الزربيه، هذه اللي كانت هنايا في هاد المرح، حيدتها رديتها للكوزينه لهيه. مع كنت دايرة زربيه راه شفتوها صغيرة شوية، المهم واصله ليا غير النص. دابا نشارك معكم الجلابه ديال عكوزتي، راه ما شاركتهاش معكم في الفيديو اللي قبل. دابا تلبسها ان شاء الله ونشاركها معكم وقولوا لي الراي ديالكم كي جاتها. وها انتم شوفوا المتتبعين على روينه، شوفوا شوفوا. المهم صراحة هادشي كلشي مصبن. انا هاد الكاشه حطيتها باش نبقى نعمر عليها الوسايد، نحطهم نقيين، واخا حتى الارض راه سيقتها نقية، ولكن الوسايد فاش كيكونوا مصبنين بقاو على شي حاجة نقية. هانتوما كما كتشوفوا الزربيه. المهم ها هي، كتقولوا لي الراي ديالكم واش جات مع هاد الطلامط ولا لا. المهم كاينين في ال gris وكاينين في الكرونه. صراحة الكرونه عندنا الفوق، وال gris حيدته من هنايا، ما بغيتش نرد ال gris. زهيرو كي جاتك جلابه؟ ايوا الله يرضي عليك، الله يخلف عليك، يعطيك الصحة والسلامة، زوينة. ايوا وقفي نشوفها باش يشوف. يرضي على الجميع، زوينة زوينة. واخا ما تديرش المصبره رطبه، الثوب ديالها كي جاك الشال رطب؟ زوين، كلشي زوين تبارك الله. ايوا بالصحة والراحة، شي حجه ان شاء الله. ايوا كي جاتك الزربيه؟ زوينة تبارك الله، بالصحة والسلامة. ايوا زوينة، ما خاصها حتى حاجة، جات مع الصوان والو. ايوا صايب بالصحة والسلامة ان شاء الله الجلابه. المشاهدين ديالنا كيشوفوا فينا، الله يرضي عليهم، الله يعطيهم الصحة والسلامة. كطلبوا تمشيو للصدقة، راه معروضة الصدقة. تمشيو للصدقة. قول لي كي جا ال cadeau ديال امك اللي صايبت لها. ويلي نمشي مع السيدة قادري ان شاء الله. لا كي جات الزربيه جات زوينة. زوينة كلشي ديال الله، هادشي اللي غادي نقول. شي عمره ان شاء الله، ان شاء الله تمشي وياها انت وياها مالك. ان شاء الله. دودو كي جاتك الزربيه؟ زوينة زوينة. دعاء لابسه كاك غير قفطان الجلابه دابا عاد غتمشي، غتمشي مع. المهم ها هو القفطان، غادا تلبسي الجلابه. يلا لبسي، غير لبسي. لبسي لبسي لبسي. يلا ايوا تما هانتوما بعد ما ساليت جيت هنايا وجاب دريت واحد الدجاج، جاب واحد جوج دجاجات كبار، ماشي زعما ديال القطيع. هنايا صايبت القطبان شرملتهم، هانتوما كيما جاو. صراحة اللحم راه درنا، وهنايا خليت هادشي مشرمل حتى هو، غنصايبو في القطبان وغنخشي في فريغو هكاك مصايبين مقادين. هادو غنطيبهم هانتوما. انا هذا كندير لهم واحد الشرموله في الناس، صراحة كيجيو فتيين وزوينين. ايوا هذا مكان. غديروا شوية د الربيع ومعدنوس، قزبور ومعدنوس مخلطين، وشوية ديال الكمون، الكمون يكون بزايد، وشوية ديال التحميره، وشوية ديال الخرقوم عرق، وشوية ديال اللي بغى يدير الملون يديرو، اللي ما بغاش المهم اختياري. المهم راه كيجيو واعرين. وشوية د الملحة حيت الدجاج كيتغسل بالملحه، وشوية د الزيت الرومية. ايوا وشرملوهم مزيان وخليهم. انا راه درتهم شي نص ساعة دابا عاد كنصايبهم. المهم راه كيجيو واعرين وخلاص. هادو اللي كيبقاو في الفريغو راه كيجيو زوينين صراحة، فاش كيطلقوا كتدخل فيهم العطريه راه كيجيو واعرين. هانتوما غنوريكم الدجاج فين رقدتو. هو الدجاج رقدتو هنا، راه جوج دجاجات كبار، واخا الكاميرا كتبين لكم داكشي صغير، ولكن راه جوج دجاجات كبار. هانتوما كما كتشوفوا انا جبت الحلوة من واحد السيدة الله يعمر ليها الدار، صايباتها ليا صراحة ما كانش عندي الوقت. كافي باش نصايب. المهم هنايا غريبة ها هي، وهنايا الفقاس، وهنايا معلكه د كاوكاو، عاوتاني هنا الفقاس، هنايا غريبة، البهله ماشي البهله ربي المعلكه، وهنا المملحات هادو حارين وهادو حلوين، وهنايا الصابلي. It's good. كما كتشوفوا بعد ما سالينا الحمد لله الحنة بسيطة في الليل. المهم هاد القفيطين هذا صايبتو صراحة بالكروشي، هانتوما من واحد الصديقة وفيه، كنقول لها اختي شكرا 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 شكرا. وهانتوما شوفوا هاد القفيطين كيفاش جا بالكروشي تا هو، ها هو حتى لهنايا وهابط حتى لهنا، وها هي الجليليبه حتى هي. قولوا لي كي جاتكم. تتقولوا لنا كي جاوكم الجليلبات ماتشي. صافي، ايوا نمشيو ان شاء الله دابا تنرجعوا، ايوا نتمناو خير يا ربي.